النهارده مع شركة أمان بنقدم لكم الخزينة الفيتنامي LG 50. الخزينة مصفحة بالكامل ضد الكسر، ضد الحريق، ضد الرصاص. الخزينة فيها شاشة digital لإدخال ال password. خزينة مزودة بكالونين في حالة انك نسيت ال password تقدر تفتح الخزنة. فيها خاصية امان، لو ال password دخل غلط 3 مرات الخزينة بتدي انذار. نقدر نشوف مع بعض الخزينة، الانذار بتاعها مش هيقف غير لو دخلت ال password صح. خزينة وزنها 60 كيلو، خزينة بارتفاع 50، بعرض 34، عمقها 40. الخزينة مزودة بدرج المتعلقات الشخصية. الخزينة فيها 2 رفاص متحرك وفيها 2 رفاص ثابت لزيادة أمان الخزينة. الخزينة بيجي معاها مفتاح، في حالة إنك نسيت ال password تقدر تفتح الخزينة. الخزينة بتيجي من شركة أمان بضمان 10 سنين والتوصيل مجانا لأي مكان في مصر. تقدروا تنورونا في فروعنا أو تزوروا ال website بتاعنا.